بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس سعيد زواوي. مرحبا بكم على قناة هندسة ونصائح. هذه حلقة جديدة حول برنامج إيبانل. في هذه الحلقة سوف نتناول كيفية رسم الشبكة على مخطط التهيئة العمرانية الذي نحن بصدد دراسة وإنجاز مشروع شبكة للمياه الصالحة للشرب. فلنبدأ على بركة الله. أولا نفتح برنامج أوتوكاد، أي برنامج أوتوكاد، ثم نأتي بمخطط التهيئة العمرانية الذي هو أمامكم. هذا المخطط هو مشروع ل 1440 سكن، بروجي د 1440 لوجمون. Voilà, l'aménagement est très simple. Donc, on essaye de dessiner le réseau TANA de telle façon connecter tous les petits quartiers le plus possible avec notre réseau. نرسم الشبكة تاعنا بطريقة حيث يتصل جميع الأحياء الصغيرة، تكون لديها مسافة قصيرة للربط مع الشبكة تاعنا. دائما شبكة المياه تكون على الأرصفة، لا تكون في منتصف الطريق، تكون على الأرصفة، يعني سنرسم من هنا. أنا قمت بالتحضير من قبل، قمت بالتحضير لهذه الشبكة ورسمت الشبكة، وسوف أريكم الرسم. ها هو الرسمة. لقد قمت هذه القناة كوندويت اكزيستونت. دونك البروجي تاعنا راح نبيكيو من هاد كوندويت دي ان 400، نبيكيو منها ونديسينيو دو ماي هما اللي يكوفريو لنا قاع لاميناجمون تاعنا. عندنا دو ماي اي شاك كارتي نعطولو نديرولو بتيت راميفيكاسيون. chaque petit quartier نديرولو اون بتيت راميفيكاسيون، ومن بعد شاك بلوك يبيكي من راميفيكاسيون هادي. واش هما لي دوني اللي لازم نديروهم؟ لازم يكون عندنا زد لي نو، لازم يكون عندنا زد تاع لي نو، شاك نو لازم يكون عندنا زد تاعها، ولازم يكون عندنا لي لونغور. شاك ترونسون نحسبولو لونغور تاعها. بار اكزومبل هادي ال اس اونطري هاديك 111.40، هاديك 111.40 متر. شاك ترونسون كان عندنا نحسبولها لينيير تاعها. ومن بعد ما رسمنا القنوات تاعنا لي كوندويت، ودرنا لهم الزد. شاك نو درنا لها الزد ابارتير من لوفي توبوغرافيك، من لوفي توبو نجبد الزد هذا اللي هنا. عندي لازم يكون عندي باش نخدم ريزو او بي، لازم يكون عندي دو شوز برينسيبال. لازم عندي ان شيما، ان بلان داميناجمون اوربانيزم، ويكون عندي ان لوفي توبو. البلان داميناجمون باش نديتيرميني عدد السكان، ونديتيرميني نومبر ديتاج، باش من بعد يعاونوني من بعد باش نكالكولي لي بريسيون سيرفيس. وثاني لازم يكون عندي لوفي توبو باش نديتيرميني الزد. لازم هذول هما الشيئين الاساسيين باش نقدروا ديماري وباش نقدروا نخدموا ريزو داو بي. لازم يكون عندي بلان داميناجمون، ويكون عندي اللوفي توبو. بلان داميناجمون يعاونني باش نحسب عدد السكان بوبولاسيون، واللوفي توبو يعاونني باش نديتيرميني الزد تاع لي نو. شاك نو لازم يكون عندي الزد تاعها. سي بون. ومن بعد اون فوا كملنا هادو درنا لهم كاع هكا. ديجا ندير ايزولي، قعد لي غير الريزو تاعي. اون فوا عندي زد تاع لي نو وعندي لي لونغور، هنايا نبداو نحسبو لي دي بي.
اول حاجه نبدا نحسبوها، نحسبوا الدي بي توتال، الدي بي لي بوزوان او نو تاع الكارتي تاعي. لي بوزوان او نو لازم من نومبر دو لوجمون نديتيرمينيو لو نومبر دابيتون، ومن بعد من نومبر دابيتون نروحو نديتيرمينيو الدي بي اللي تسحقو هاد لاغلوميراسيون. نومبر دابيتون بلوس كيما هنايا عندي دو زيكيبمون، عندي مارشي سوبرفيسي 1500 متر كيب، وعندي ايكول دو سامبل ايكيبمون. هادو لي دو زيكيبمون نتاني ندخلهم، سما عندي دي بي دو كونسوماسيون دوميستيك، وعندي دي بي تاع لي زيكيبمون، نجمعهم في جوج باش نديتيرميني دي بي اللي يخرج منها، دي بي سورتون لهنا. ومن بعد دوكا من بعد نبداو الحسابات. هذه انا اون فوا راني كملت الاخر، دوكا لازم نديرو ان شيما اكسبليكاتيف فيه لي دي بي سورتون ولي دي بي اونطرون، لي دي بي نو ولي دي بي روت، كل واحد كيفاش يسميهم. نابليكيو لا لوا دو سيميلاسيون تاع ار دي كروس اللي هي بازي سير لي لوا دي كيرشوف. لوا دي كيرشوف عندها لوا دي نو، واش يقول لك؟ يقول لك لي دي بي اونطرون دون ان نو يساوي لي دي بي سورتون، هذه هي. ويقول لك لا ديفيرونس انتر لي بير دو شارج انتر دو بوين اي لا ميم كيل كو سوا لينيير اللي راح تحكمو. سما نقولو لي كولمو يروح منا يفقد نفس الطاقة، يفقد نفس الانرجي اللي يروح منها. سما هنايا بير دو شارج انتر بي ان 14 اي ان هي لا ميم. سما نحسب بير دو شارج هادي هي تساوي بير دو شارج تاع هادو ترونسون بلوس بير دو شارج هذا بلوس بير دو شارج بلوس. سما بير دو شارج اي لا ميم انتر دو بوين. وفي المرة المقبلة إن شاء الله سوف نرى كيف نحسب التدفقات أو لي دي بي روت et les dB نودو et لو دي بي سبيسيفيك. هذا باش يساعدنا كيفاش نديرو الشيما اكسبليكاتيف اللي راح يعاوننا باش نديترمينيو لي دوموند او نو اللي نسيزيوهم في لي بانيل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.